نتمنى البنات تعجبكم طريقتي في الشباكيه، كتجي زوينة وقابط فيها العسل، كتجي زوينة بزاف. نتمنىكم تجربوها، كتجي رطبه وزوينه. هذا ما كان، تشوفوا فيديو جديد وافكار جديدة. خليتكم في امان الله، مع السلامة. رطب غربلته من قبل. كنحتاج ليهم واحد الزلافه ديال الجنجله اللي طحنتها مزيان ونيلتها، ما يكونش فيها دوك الحبيبات باش ما تقطعش لكم العجينة. وعندي مثل ديالها ديال اللوز حتى هو طحنته مزيان باش ما يبقاش فيه دوك الحبيبات. وباش البنات هادشي راه ما محمر ما والو، يعني نيشان مسحتهم و صافي وطحنتهم خضرين، يعني ما مقليين ما والو. كنحتاج هنايا واحد المعلقة ديال القرفه عامرة كبيرة. الا كنتو غديروا كيلو ديروا معلقه صغيرة. كنحتاج هنايا 3 الحبات او 4 ديال المسكه الحرة اللي طحنتها مع معلقه ديال سكر حبيبات. عندي هنايا معلقه ديال حبه حلاوة حتى هي طحنتها وغربلتها باش ما يبقاوش فيها دوك الحبيبات، معلقه كبيرة عامرة. الا كنتو غديروا كيلو ديروا نصها. هذه حبه حلاوة وديك النافع وقيله ولا ما عرفت، المهم بحال نفس العبار. عندي هنا قبيصه ديال الملحة باش تعدل لينا الذوق. عندي هنايا واحد 2 ساشيات ديال خميره الحلويات 8 غرام، جوج، كل وحده كتوزن 8 غرام. الا كنتو غديروا كيلو ديروا وحده. دابا غندير السوائل. عندي هنايا كاس ديال الزيت، نص ديالو بلديه والاخر رومية عادي. بسم الله. وعندي هنايا خل 80 ملي ديال الخل. الا كنتو غديروا كيلو ديروا 40 ملي. دابا هي كترتاح. غادي نصيب، غناخذ واحد الكاس وغندير فيه الزعفران باش يترقق ليا بين دوز هاد الساعتين. صافي غادي نخليه حتى دوز ساعتين ونرجع معاكم. صافي البنات دازت واحد المدة ساعتين، غادي نعبي عليها. درت 2 كيسان ديال الماء الزهر وغادي نكمل بالماء. الماء البنات راني طيبته مزيان. هاد الكاس راه سخون باش نجمع به الشباكيه. المهم درت 3 الكيسان، من بعد لا كان خاصني نزيد. غادي ندير بيضة اختيارية، بغيتو ديروهم ولا بغيتوش ديروهم. غندير بسم الله. الشباكيه ما كتبغيش تكون جارية، يعني خاصها تكون قاصحة. صافي انا جمعتها، خاصها تكون بهذا القوام هذا، ما تكونش جارية، خاصها تكون شوية قاصحة. صافي البنات، انا راه ساليتها كلها وعمرت المقله بالزيت. صافي، غادي نخليها حتى تسخن مزيان. غادي ندير لي الشباكيه تكون العافية شوية مجهده، غيطلع ليا الفوق غادي نقص البوطه باش ما تدخلش ليا. دابا ملي طلعت لي الفوق غادي نقص البوطه. نسيت نوريكم، غادي نخليها بحال هكا باش على خاطرها وطيب من الداخل. صافي، كنديرها في العسل اللي ثقيلة وبارده، ما تكونش العسل سخونه. هي سخونيه ديال الشباكيه غتطلع في العسل، ونقصوا البوطه نتوما تحيدوها باش ما تسخنش ليكم تبغيو ديروا ثانية. والبوطه منقوصه حيت الزيت سخن مزيان، ولا سخن لكم مزيان طفيو عليه حتى يبرد شوية عاد بداو ديروا الشباكيه ديالكم. انا دغيا درتها. نتمنى تجربوا الشباكيه. زوينة وقد كتجي زوينة بزاف، نتمنى تجربوها.